السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أينما كنتم. أنا غادي كنت لفت النظر ديالي واحد العشبة اللي قليل يمكن اللي يعرفها، اللي هي الكحيلة. هاد النبتة هادي اللي كاينة ها هي كما كتشوفوا هنايا. بالنسبة للمنطقة ديالنا حنا كنديروها في الحرشة، كتكون في بداية تساقط الأمطار، وحنا كنديروها في الحرشة. اللهم بارك، موجودة هنا. هذه كاملة كتسمى، هذه كاملة كحيلة، عندها واحد سبحان الله واحد الريحة غريبة سبحان الله. وهاد الأجواء حنا كنتواجدوا الآن في إقليم تازة، وكتحد اللي هي قبائل الحياينة كما كنشوفوا دابا في الفيديو. هذيك هي الحدود بين قبائل الحياينة وإقليم، واللي محسوبين على إقليم تازة اللي كيحدهم الواد اللي كاين في الجهة ديال خميس سيدي عبد الجليل. الجبال سبحان الله اللي كيبانو دابا راه ملي كتكون الثلج كيكونوا مغطين، كتكون واحد المنظر سبحان الله. ها لا بغيت الراحة النفسية وتبعد من الضغط، ما كاين ما افضل من هاد الاماكن هادي. وسبحان الله راه كلشي يعني مشتاق لهاد الاماكن، الا الظروف، كل واحد كيفاش الظروف فين لاحتو. سبحان الله. هذا زيتون، يعني كامل تسرب هاد الزيتون هذا، الناس سربوه. ودابا غنوريكم واحد الحاجة غريبة قليل وقال اللي غادي يعرفها. عرفها، هذا جلد ذهبي، واش يعرفوها ولا لا؟ يلا خليو لي في commentaire شنو سميت هذا. الارض يعني تقريبا كامل كيخليو ان الزيتونه كاملة تفرش في الارض، الاغصان ديالها كيبقاو الاغصان ديالها طايحين في الارض، كتجي ساهله للتسراب، ما فيهاش يعني تقدر غير من الارض انك تسربها. عكس الزيتون اللي كيخليو الناس كيكبر بزاف كيولي صعيب انك تسقطو ولا تسربو، يكون في اماكن واعرة. هذا هو الشكل ديال الزيتون، خاصو يكون بحال هكا. ها علاش خاص الزيتون ما يكبرش، ما خصوش يطول بزاف. سبحان الله كتجي الزيتونه ساهله ومفرشه في الارض كامل. كاين الزيتون العطاش اللي طايح في الارض سبحان الله، هذا هو الزيتون. اما الزيتونه ملي كتخليها تتكبر وكتعلى بزاف كتولي صعيبة سبحان الله. هاد الزيتون كامل دابا راه مسرب. باقي غير شي حبات اللي تقدروا تشوفوهم هنايا. ومازال هذا، شوف شكله. هاد النبتة هادي كاملة مغطية هاد الأرض هادي. وسبحان الله هاد النبتة هادي في اي بلاصة كتنوض فيها كتكون الارض فيها خصبة، كيكون فيها المحصول مزيان، وكتكون الاكثرية ملي كتكون الشتا موجودة. والشتا في الطريق ان شاء الله. الجو فيه غيام، اللهم لك الحمد. سبحان الله. وهنا كنكملوا الفيديو ديالنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنساوش اخواتي الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واعجاب فيديو الى عجبكم. حياكم الله اجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.